السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالتتمة ديال الشرح ديال المادة ديال الدروا كوميرسيال، القانون التجاري. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال لو نونتيسمون ديال الفون كوميرس، الرهن ديال الأصل التجاري. ديجا في الفيديو الماضي اللي هو بارتي 8 في الاخر ديالو هضرت على لو نونتيسمون ديال الفون كوميرس، الرهن ديال الاصل التجاري. شرحت لكم شنو هو لو نونتيسمون ديال الفون كوميرس، شنو هما لي كونديسيون باش نديرو واحد لو نونتيسمون ديال الفون كوميرس. كي كاينين لي كونديسيون اللي هما عندهم علاقه بلو فون، يعني كنهضروا على لي زيليمون ديال لو فون اللي كيدخلوا في هذا لو نونتيسمون، بحال لي زيليمون انكوربوريل كلهم كيدخلوا في العمليه ديال الرهن ديال الاصل التجاري، بحال لاشالونداج، بحال لو نو كوميرسيال، بحال لا كليونتيل، بحال لونسي كوميرسيال. وكاين شفنا ايضا بان من لي كونديسيون ديال لو نونتيسمون ديال فون كوميرس هو لا بيبليسيتي، يعني خصو نديرو ليه الاعلان واعلان جميع لي كريونسي اللي عندهم علاقه بهاد لو كوميرسون. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على لي زيفي دي نونتيسمون، شنو هو الاثار اللي كيخلفها الرهن ديال الاصل التجاري. دونك غنشوفوا الاثار اللي هي لي زيفي اللي عندهم علاقه بلي كريونسي نونتي، يعني داك الشخص اللي كيكون هو دائن واللي هو اللي كيستافد من الرهن ديال الاصل التجاري، وداك الشخص اللي هو المدين اللي الاصل التجاري هو اصلا في الملكيه ديالو، هو اللي قام بالرهن ديالو. دونك لي زيفي دي نونتيسمون. Le commerçant reste à la tête dans son exploitation. Il conserve ainsi ses principales prérogatives d'administration et de disposition. Le nantissement peut produire les effets suivants. Donc, بالنسبة les effets du nantissement ديال واحد الفون de commerce، هذاك لو كوميرسون اللي هو اصلا الفون دو كوميرس راه ديالو وقام بعمليه الرهن ديالو، راه كيبقى هو على راس الاكسبلواتاسيون، الاستغلال ديال هذا الاصل التجاري، يعني كيبقى هو في الملكيه ديالو وكيبقى محافظ على الامتيازات الاداريه ديالو وحق التصرف في هذا الفون دو كوميرس ديالو. دونك دابا غنشوفوا هاد لي زيفي ديال الفون دو كوميرس غنقسمهم على جوج. لي زيفي اللي عندهم علاقه بكريونسي نونتي، يعني داك الشخص اللي استافد من الرهن ديال الاصل التجاري، و لي زيفي على الشخص اللي قام بالرهن ديال الاصل التجاري، يعني هو اصلا الملكيه ديالو. دونك غنبداو بلي زيفي ا لونكونتر دي كريونسي نونتي، يعني داك الشخص اللي استافد من الرهن. دونك le créancier nanti dispose d'un droit de préférence et d'un droit de suite. هذا الكريونسي نونتي يعني داك الشخص اللي هو اصلا هو اللي استفد من الرهن، يعني هو اللي مثلا باغ اكزومبل مشى عند داك المالك ديال الاصل التجاري واستفد من الرهن ديال الاصل التجاري ديالو. دونك عنده جوج الانواع ديال لي زيفي. دونك عنده واحد droit de préférence، عنده واحد الحق ديال الامتياز، وعنده واحد droit de suite، عنده واحد الحق ديال التتبع. دونك نبداو بالاول droit de préférence. دونك droit de préférence او حق التتبع، عفوا حق الامتياز، droit de préférence، c'est un droit qui permet aux créanciers nantis inscrits sur le fonds le fonds de commerce de se faire payer sur le prix des fonds, que cette vente soit amiable ou judiciaire, et les payer avant les créanciers chirographaires. Donc
واحد الحاجه مهمه تعرفوها قبل ما نهضر لكم على نشرح لكم مزيان هاد الدغوا دو بريفيرونس. كنعرفوا بان لي كريونسي هما الدائنين، يعني دوك الناس اللي كيتسالونا الفلوس كيتسموا لي كريونسي. كاين جوج الانواع ديال لي كريونسي. كاين لي كريونسي اللي هما دي كريونسي بريفيليجي انسكري، وكاين دي كريونسي اللي هما شيروغرافير. شنو هو الفرق بين لي كريونسي انسكري و لي كريونسي شيروغرافير؟ لي كريونسي انسكري هما هادوك الناس اللي كيتسالونا مثلا واحد لا سوم ديال لارجون، ولكن عندهم واحد الكارانتي على داكشي اللي كيتسالونا. باغ كونطخ عندنا لي كريونسي شيروغرافير هما هادوك الناس اللي كيتسالونا مثلا لارجون ولكن ما عندهمش واحد الضمانه، ما عندهمش واحد الكارانتي. دونك هذا هو الفرق بين لي كريونسي انسكري و لي كريونسي شيروغرافير. بالنسبه لهاد الدغوا دو بريفيرونس، هاد الدغوا كيقول لك بان هذاك لو كريونسي يعني هذاك الدائن نونتي اللي هو انسكري، هو اصلا عنده واحد الضمانه، يعني مثلا سلف الفلوس هذاك المالك الاصلي ديال الاصل التجاري، ولكن هذاك كضمانه هذاك الشخص اللي كيملك الاصل التجاري قام بعمليه الرهن ديال الاصل التجاري لهذا السيد هذا الكريونسي انسكري. دونك هذا الكريونسي انسكري عنده واحد الحق انه يستافد من الثمن ديال البيع ديال الاصل التجاري على باقي الدائنين الاخرين اللي هما هذوك الدائنين شيروغرافير. حيت علاش؟ حيت هو عنده الاولويه. دونك هذا هو droit de préférence. droit de préférence هو كيعني بان هذاك الكريونسي نانتي انسكري، يعني هو اصلا داك الشخص اللي استافد من الرهن ديال الاصل التجاري هو اصلا واحد السيد، واحد الدائن اللي هو بضمانه، هو عنده واحد الحق انه اولويه ليه انه يستافد من الثمن ديال البيع ديال الاصل التجاري كيلكو سوا كان هذا البيع، سواء كان واحد البيع اللي هو اميابل يعني بلا محكمه، ولا افيك محكمه، بتدخل المحكمه ولا بتدخل المحكمه. دونك هذا هو لو droit دو بريفيرونس. نشوفوا دابا الدغوا الثاني اللي هو droit de suite، حق التتبع. C'est un droit qui permet aux créanciers privilégiés inscrits et non payés de saisir le fonds de commerce entre les mains de n'importe quelle personne et à quelque titre que ce soit, qu'il s'agisse de propriétaire ou d'un nouvel acquéreur en vue de le faire vendre aux enchères publiques. Donc, هاد droit de suite أو حق التتبع هو واحد الحق اللي كيمكن هادوك لي كريونسي بريفيليجي انسكري، يعني دوك الدائنين اللي هما دائنين بضمانه، يعني كما شرحت لكم في الاول، واللي مازال ما تخلصوا في داك الدين اللي كيتسالو مثلا البروبريتير ديال الفون دو كوميرس، كيعطيهم هذا الحق ديال التتبع بانهم هاد الفون دو كوميرس يعطوه زعما بعباره اخرى باش نشرح لكم مزيان. دونك نعاود لكم مره اخرى باش تفهموا. هاد droit دو سويت او حق التتبع هو واحد الحق عطاه القانون التجاري المغربي او مدونة التجارة لهادوك الدائنين اللي هما عندهم واحد الدين بضمانة ومازال ما خلصهم هذاك البروبريتير ديال باغ اكزومبل ديال الفون دو كوميرس، عندهم واحد الحق انهم يديروا التتبع ديال هذا الاصل التجاري كيلكو سوا هذاك الشخص اللي كان الاصل التجاري بين يديه. دونك عندهم الحق، يعطيهم واحد الحق ديال التتبع، يعني هما يتبعوا هذا الاصل التجاري ويتبعوا باغ اكزومبل لي زوبيراسيون اللي كدير ويتبعوا الديريكسيون ديالو ولا ادمينستراسيون ديالو، كلشي يتبعوه. يعني هذا هو الحق ديال. دونك
qu'il s'agisse du propriétaire ou d'un nouvel acquéreur. يعني كيف ما كان هذا الشخص اللي كيكون عنده الاصل التجاري، سواء كان المالك ديالو ولا كان مثلا شي شخص اخر اللي مثلا دخل في عمليات ديال الرهن. on veut le faire vendre aux enchères publiques. يعني حتى الا كان مثلا ان واحد الشخص مثلا اخر اللي هو بغى يشري هذا الاصل التجاري وفي مثلا في المزاد العلني، عندهم الحق انهم يتبعوا حتى المزاد العلني. دونك لو دروا دو سويت هو واحد الحق اللي كيعطي الدائنين اللي هما بضمانه الحق انهم يقوموا بعمليه ديال التتبع ديال الاصل التجاري. يعني العمليات مثلا ديال الاصل التجاري، مثلا يشوفوا الفلوس ديالهم، حيت هما اصلا كيتسالوا لذاك الشخص اللي في الملكيه ديالو الاصل التجاري كيتسالوا الفلوس. دونك ضروري حق تعطيهم القانون واحد الحق انهم يتبعوا مثلا لي زاكتيفيتي اللي كدار بالنسبه لهاد لونتربريز اللي ولا هاد لا سوسيتي اللي عندها علاقه بهذا الاصل التجاري ولا هاد الكوميرسون اللي هو الاصل التجاري ديالو. دونك كيعطيهم الحق بالتتبع ديال الاصل التجاري كيلكو سوا هذاك الشخص اللي كيكون الاصل التجاري في مثلا هو اللي متكلف به، سواء كان هو لو بروبريتير ديالو سواء كان شخص اخر. وحتى في العمليه الا كانت مثلا البيع ديال الاصل التجاري في المزاد العلني لي زونشير بيبليك، عندهم الحق في عمليه ديال التتبع. دونك نعاود لكم مره اخرى بالنسبه لي زيفي ديال l'encaissement ديال الفون دو كوميرس à l'encontre des créanciers nantis. كاين جوج ديال لي زيفي، كاين لي دروا دو بريفيرونس وكاين ان دروا دو سويت. دروا دو بريفيرونس اللي كيقول لك بان هذاك لو كريونسي نونتي، يعني داك الشخص الدائن اللي هو استفد من الرهن ديال الاصل التجاري، هو كيكون عنده الاولويه في استيفاء الدين ديالو، يعني يتخلص في الدين ديالو اذا تمت العمليه ديال البيع ديال الاصل التجاري على لي زوتر كريونسي شيروغراف. يعني هذوك لي زوتر كريونسي اللي ما كتكونش مثلا عليهم هذاك الدين بضمانه. ايضا بالنسبه للدروا دو سويت اللي كيقول لك بان هذوك لي كريونسي بريفيليجي انسكري، هذوك مثلا الدائنين اللي كتكون عليهم تيكون الدين ديالهم بضمانه اللي مازال ما تخلصوش في الديون ديالهم، كيعطيهم القانون واحد الحق باش يديروا عمليه ديال التتبع ديال مثلا ديال الفون دو كوميرس كيلكو سوا داك الشخص اللي كيكون الفون دو كوميرس تحت التصرف ديالو، سواء كان مثلا بروبريتير ولا كان باغ اكزومبل شي شخص اللي مثلا داخل في عمليه ديال الرهن ديال الاصل التجاري، ولا حتى الى مثلا داروا واحد لي زونشير بيبليك وعمليه ديال البيع ديال الاصل التجاري في المزاد العلني. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول نكمل لكم لي زيفي ديال نونتيسمون ديال فون دو كوميرس. نهضر لكم على لي زيفي ا لونكونتر دو كوميرسون ديبيتور، يعني داك الشخص اللي قام بعمليه الرهن، يعني هو اصلا الاصل التجاري ديالو دونك وكيتسالوا الكريدي كيتسمى ديبيتور. نشوفوا شنو هما الاثار ديال الرهن ديال الرهن ديال الاصل التجاري عليه هو. دونك كاين لو كا دو ديبلاسمون دو فون دو كوميرس، وكاين الكا ديال لا فونت سيباري دان إليمون دو فون دو كوميرس، وايضا كاين الكا ديال ريزيلياسيون دو باي. دونك نحاول ان شاء الله في الفيديو المقبل نهضر لكم على هاد لي بارتي هادو. اتمنى انكم استفدتوا والى اللقاء في فيديو مقبل الله تعالى.